بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله رح نحكي عن Language Unit 3. حنكمل Language Unit 3 اللي هي Period Number 4، الحصة الرابعة. الحصة الرابعة بتحكي عن 3 Connectors. هذه الكونكتورز أو هذه الروابط هي the first one أول رابطة both and، the second one الرابطة الثانية either or، و the third one هي neither nor. ناخد لمحة سريعة عن الثلاثة وبعدين حنبدأ نشرح في كل كونكتور على حدة. The first connector الرابطة الأولى هي both and. إيش يعني both and؟ For example بقول both علي and أحمد، كلا من علي وأحمد. إذا في الرابطة هذه معناتها كلا من، أنا جمعت اثنين، جمعت شخصين أو شيئين مع بعض. The second connector either فراغ or either or. For example as we say زي مثلا أقول either علي or أحمد، إما علي أو أحمد. يبقى هنا أنا بختار ما بين شيئين أو بختار ما بين شخصين. عكس هذه الرابطة اللي هي either or عكسها neither nor، لا علي ولا أحمد، neither علي nor أحمد. إذا neither nor معناها لا هذا ولا هذاك. neither اللي هي nor. بحكي هنا بتكون عندي sentence بحكي عن two negative or impossible ideas or choices. هذول الاختيارين بكونوا impossible مستحيلين أو بكونوا منفيين. هيك أعطيت لمحة سريعة عن هذه الثلاث روابط مع بعض. بما إنهم مختلفين في المعنى هذه الروابط يبقى الأمر حيكون اللي هو إيش سهل. يبقى let's start now with اللي هي the first connector both and. طالما مختلفين في المعنى إذا المعنى الدرس حيكون يعني سهل وسمبل وبسيط. طيب في عندي sentence number 1. look على sentence number 1. السنتنس بتحكي the plan has advantages full stop the plan has disadvantages too. it means المعنى in Arabic الخطة إلها ميزات والخطة إلها كمان إيش عيوب too، أيضا إلها كمان عيوب. طيب أنا أول حاجة على الطالب أن يفهم معنى الجملة. فهمنا المعنى، الخطة إلها ميزات والخطة إلها كمان عيوب أيضا. طيب أنا هنا عن how many things حكيت عنه، حكيت عن كم حاجة، حكيت عن two things. وين هما؟ advantages، وأنا حطالك تحت advantages number 1 هذا عبارة عن الخيار الأول والنقطة الأولى. والحاجة الثانية مالها البلان كمان إيش لها عندها disadvantages. إذا حكينا هنا عن شيئين ميزات وعيوب. طيب نحط number 1 ونمبر 2. ترجمنا الجملة وبعدين حددنا وين الحاجة الأولى وين الحاجة الثانية وحطينا تحتهم خط ورقمناهم. هل وقت how to join رأس السؤال فوق بقول لك join the two sentences. فوق رأس السؤال join the two sentences using the correct connector، مستخدمة الرابطة المناسبة أو الصحيحة. طيب إيش برأيك الرابطة الصحيحة لهذه السنتنس؟ أنا ضميت اختيارين مع بعض، ضميتهم، الخطة إلها عيوب وإلها ميزات. which connector is suitable؟ أي رابطة بتكون مناسبة؟ of course حتكون both and. كيف بدي استخدم both and؟ يلا من أول السطر إيش بنحكي؟ the answer is بنقول the plan has both الخطة لها أو تمتلك كلا من both advantages and disadvantages. كلا من الخطة إلى هيك وهيك. وين الخيار الأول؟ الخيار الأول نضعه بعد both، وذا second choice والخيار الثاني أو مش الخيار الثاني هو يعني الحاجة الثانية اللي بحكي عنها نضعه بعد الجزء الثاني للكونكتور هو إيش and. both advantages and disadvantages that's all ونقطة. بتصير عند السنتنس the plan has both advantages and disadvantages. الخطة لها كلا من عيوب ميزات وعيوب. وهكذا خلصنا من إيش the first sentence. وكيف بدل ما يكونوا two sentences جملتين مختلفتين عن بعض أو جملتين منفصلتين عن بعض ربطناهم وخليناهم one sentence. كيف ربطناهم؟ زي ما شفنا هي هذه الآلية. طيب ملاحظة أخرى another point. look at كلمة advantages وآن كلمة disadvantages، يعني the first thing with the second thing. advantages إيش الword family advantages؟
is it verb, noun or adjective أو أي حاجة تانية؟ advantages noun. good. disadvantages برضو إيش noun. هذا شرط من الشروط إنه الشيئين اللي أنا بضمهم وبحطهم في هذا الرابطة لازم يكونوا the same word family. إذا كانت noun بعد both بده يكون noun، وكمان بعد and بده يكون بده يكون noun، بدوش يكون نوع آخر من الword family. Now ناخذ another example. This way of learning is useful. هذه طريقة التعلم مفيدة. full stop. The second sentence السنتنس الثانية it's also fun. it's also fun. كمان هذه الطريقة مالها اللي إيش ممتع. طيب وين التو things اللي أنا بحكي عنهم؟ وصفت طريقة التعليم هذه إنها useful، حطينا على useful number 1، وش كمان مالها هذه fun. إذا fun number 2. إذا هذول التو things اللي أنا بحكي عليهم وصفتهم في لطريقة التعلم هذه. طيب how to join، كيف بدي أنا أربطهم؟ نفس الطريقة السابقة. إيش الرابطة المناسبة هنا؟ إيش هي correct connector؟ both and. good. why both and؟ لأنه المينينج هو اللي بيحكم. المينينج هنا هو اللي بيحكم. هذه الطريقة لها ميزة اللي هي مفيدة و fun. في عندي هنا also، في عندي also في الإكزامبل الأولاني. نرجع لإكزامبل the first example. في عندي اللي هي to أيضا. شايفاني أنا شطبها في to أيضا. ليش شطبتها أنا هذا to أيضا؟ شطبتها لأنه المعنى تبعها وين راح في both and. إذا to هذه خلاص ملهاش لازمة بعد ما استخدمنا both and. طيب نرجع ل the second example. فكيف بدنا نربط؟ حطينا number 1 على the first thing و number 2 على the second thing اللي هي fun. the answer is طريقة الربط حتصير this way of learning is both useful and fun. وين حطينا number 1 useful؟ بعد both. والشيء الثاني اللي حكينا عنه بعد الجزء الثاني من الرابطة اللي هو إيش؟ fun. both useful and fun. هذه الطريقة لها كلا من بتكون مفيدة وإيش وممتعة. طيب نعلق على useful and fun. إيش الword family لهدول التنتين؟ لازم يكونوا قلنا إيش من the same word family، نفس نوع الكلمة. إذا اسم the two things لازم يكونوا من نفس الword family. useful adjective و fun برضو إيش كمان إيش adjective. Now we move على the third one. the sentence اللي هي number 3. we need your telephone number full stop. also we need email address. احنا بنحتاج الى رقمك التليفون. also بنحتاج برضو الى عنوان الايميل تبعك. we need email address. so where is the first thing؟ وين التو things اللي احنا بنحكي عنهم هنا؟ تليفون نمبر رقم التليفون خط وحطينا عليه number 1. وين the second thing؟ email address. يعني حاطه تحتيه خط underline وحاطينا number 2. ليش انا بحط 1 and 2؟ عشان تسهل عمليه في عمليه الربط، لانه 1 حكتبها بعد both، و2 وين حكتبها both؟ الثانيه حكتبها بعد اللي هي ايش and. في عندي انا also، قلنا also بنحذفها زي في example number 2 برضو also بنحذفها و2 بنحذفها. لماذا حذفناها؟ because أدت المعنى مين؟ أدى المعنى أيضا both and أدى المعنى تبع also. so the answer is we need both telephone number and email address. نحن نحتاج إلى كل من رقم التليفون وعنوان الإيميل. is it okay؟ both 1 and 2. both 1 and 2. تمام. so look at telephone number و look at email address. telephone number عبارة عن noun و email address برضو عبارة عن noun. okay so منكم هيك we have finished how to use، كيف نستخدم which connector both and. أعطينا 3 examples على both and وعرفنا كيف نربط both and. إذن when do we use both and؟ we use both and to talk about two true facts
or ideas. بنحكي عن حقيقتين بنلمهم مع بعض both and، عن حقيقتين أو عن فكرتين أو عن شخصين أيا كانت هذه الفكرة، سواء تلم كانت شخصين أو إيش شيئين. تمام. Now we move to the second connector. The second connector الرابطة الثانية هي either or. When do we use either or? We use نستخدم هذه الرابطة either or to talk about two possible ideas or choices أو خيارين. بنحكي عن فكرتين ممكنات أو خيارين، يعني بكون في عنا two choices خيارين either this or that، إما هذا أو هذاك. So how to use either or? So let's see. So look at the first example. عندك the first example number 1. You may work best on your own or you may work best with others. Full stop. So we have عنا two separated sentences. عنا جملتين منفصلتين. Where are the two choices? وين التو choices؟ طبعا أول خطوة الطالبة لازم تعرف the meaning of the two sentences. بإمكانك إنك تشتغلي أحسن أو أفضل by on your own لوحدك alone، أو بيمكن تشتغلي أفضل with others. عندك اختيارين. Number 1 where is the first choice on your own, where is the second choice with others. So the first choice حط number 1 والخيار الثاني we put نضع number 2. ليش بنضع هذه الأرقام؟ هذه الأرقام لأنه أو هدول الخيارين لازم نحدد الخيارين عشان زي ما قلنا بتسهل عملية إيش الربط. So the answer is كيف بنربط either or؟ نبدأ you may work best. طبعا you may work best على حسب المعنى، انت بإمكانك تشتغلي يا هيك يا هيك. فالجزء الأول من السنتنس هذا المكرر بده ينكتب إيش مرة واحدة. you may work best either on your own، نحط الخيار الأول بعد either، or الجزء الثاني من الرابطة بنضع وراء the second choice الخيار الثاني، or with others either on your own number 1 or with others وإيش number 2. That's all. either or. and look at على الجملة الرئيسة عندي، في عندي or في الجملة الرئيسة or. هذه or بنشطبها. ليش بنشطبها؟ لأنه خلاص أدت المعنى. وين راح المعنى؟ في either or. وبعدين من حد ما نشوف كلمة أو الرابطة هذه or أو الكلمة or هذه أو بيعطينا إيحاء إنه أي رابطة أستخدم طالما فيها اختياري يا هذا يا هذا. or يعني عندك دليل إنك تستخدمي الرابطة اللي هي إيش either or. فربطناهم مع بعض. now بدنا نعلق على the first choice وعلى the second choice. زي ما حكينا في الرابطة الأولى اللي هي مع both and لازم الكلمتين أو الخيارين أو الشغلتين اللي بحكي عنهم بعد both وبعد and يكونوا من نفس the word family. إذا كان verb 1 لازم 2 يكون verb. إذا كان بعد اللي هي في رقم 1 يكون noun حيكون في رقم 2 noun وهكذا. طيب نطبق هنا either on your own يعني هذه noun اسم، or البعد or برضو with others حرف جر واسم، حرف جر واسم، لازم يكونوا بنفس الفصيلة. okay now we move على another example. أنا أعطيت لكل رابطة 3 examples عشان نفهم. sentence number 2 you can stay at school full stop or you can leave and get a job. بإمكانك والله اللي هو يعني stay at school يعني تضلك في المدرسة وتواصل دراستك في المدرسة، أو عندك خيار تاني or you can leave تترك المدرسة and get a job. بلاش تدرس في المدرسة، روح اترك المدرسة ودور لك على شغلانة get a job. where is number 1 where is the first choice the first choice is stay at school. حط stay number 1 and stay. when is the second choice في الخيار الثاني leave هذا number 2. جيت أجيب هذه معطوفة على ليف عادي بكملها يعني مش قصة. طيب أنا عندي or اللي في السكند سنتنس هذه or بنشطبها وبعدين نستعيد بدالها عن إيش الرابطة either or. so طريقة الربط you can either stay at school or leave and get a job. you can either stay
stay number 1. where do we put the first choice؟ وين بنحط أول خيار بعد كلمة either. number 1 stay at the school، لازم المعنى يكون كامل، تضلك في المدرسة، or leave اللي بعد or إيش بده يكون the second choice or leave and get a job. هذا get a job معطوفة على leave. طيب نيجي نعلق على الكلمتين اللي هي بعد either وبعد or. احنا قلنا شرط لازم يكونوا the same word family. what do you know about stay؟ stay is a verb، هنا حطالك verb فعل. what do you know about leave؟ برضو number 2 is a verb. طالما عندي في نفس الword family إذا إيش حلي بيكون هنا صحيح. now we move على the third sentence. to get more information، للحصول على مزيد من المعلومات you can phone or you can email. you can phone. you can phone بإمكانك إنك تتصل number 1 الطريقة الأولى الخيار الأول، or هذا اللي بنشطبها بعد ما نربط، or you can email. email هذا number 2 أو الخيار الثاني. لاحظ إنه الجزء المكرر you can هذا بنشطبه وبنكتبه إيش مرة واحدة وخلص. الجزء المكرر نشطبه بنكتبه مرة واحدة. so the right answer to get more information. هذه بداية عادي ملهاش علاقة في join في طريقة الربط. أنا بدي المعنى يكون كامل. للحصول على المعلومات كما you can either بإمكانك إما هيك أو هيك. you can either وين الخيار الأول phone either phone or email or email. تمام. بيك بنكون هنا اللي هو إيش the second اللي هو connector either or. how to use either or. أو نيجي نعلق برضو ملاحظة على نشوف حلنا صح ولا لا. what can you notice بعد either؟ إيش بعد either وإيش بعد or؟ either phone or email. either phone verb، وإيميل هنا جاي إيميل بمعنى فعل ترسل إيميل verb. إذن verb أوكي. إذن حلنا إيش تمام. now we move to the third connector الرابطة الثالثة وهي neither nor لا هذا ولا ذا. so when do we use neither nor؟ نستخدم neither nor to talk about two negative or impossible ideas or choices. بحكي عن خيارين أو فكرتين أو شخصين أو شيئين منفيين أو مستحيلين. إذن السنتنس هنا نركز، السنتنس بتكون إيش هنا منفية نيجاتيف. أصلا الرابطة neither nor هي عكس الرابطة either or. بكون عندي في الإكزامبل نفي أو ما يدل على النفي. كيف؟ let's see the first example الصفحة رقم 3. the first example علي doesn't like tea. علي لا يحب الشاي. عندي doesn't like الجملة منفية full stop. also وكمان his brother doesn't like tea وكمان أخوه ما بحبش الشاي. so احنا قلنا 3 روابط اصلا من الاساس. هذه 3 روابط في ايش بيشتركوا في حاجة اللي هم كلا من او كل هدول 3 روابط كلياتهم بنحكي عن شيئين عن شخصين عن حاجتين. يبقى اول خطوة بعد الترجمة بدنا نحدد وين هو the first thing او the first person او الخيار الاول او الفكرة الاولى. نطبق وين هنا. ولا علي بيحبش الشاي وكمان أخوه بيحبش الشاي. إذن وين الشغلتين التنتين اللي حكيت عنهم؟ وين الشخصين هنا؟ علي and his brother. so بنحط عند علي number 1 ونحط عند his brother number 2. حددنا الشغلتين. هذا بيساعد معي في الحل. طيب عندي جملة منفية لا هذا بيحب ولا هذا بيحب. طب أي رابطة أستخدم من ال3؟ أي رابطة لهذا ولا هذا؟ مين اللي تؤدي المعنى لا هذا ولا ذاك؟ هي رابطة neither nor. كيف حنستخدم neither nor؟ so let's see. فحنقول بالسنتنس neither علي nor his brother. neither علي وين الاختيار الأول؟ وين الشغلة الأولى بنحكي عليها؟ علي. حتكون علي بعد neither. ليش بدينا بneither يا أنت؟ على حسب المعنى. لأن أنا بدي أقول لا علي ولا أخوه، لا علي ولا حدا تاني، لا هذا ولا هذا. يبقى حنبدأ بالرابطة. المعنى هو اللي بيحدد لي إذا كان ححط الرابطة في بداية السنتنس أو إذا كان ححط الرابطة في نص السنتنس. so neither علي nor his brother. لا علي number 1 nor بعد nor هحط الخيار الثاني أو الفكرة الثانية أو الشخص الثاني يعني number 2. وبعدين أكمل اللي هو إيش أكمل؟ لا علي ولا أخوه إيش likes tea.
likes tea. لاحظ انه في الجملتين المنفصلات اللي فوق عندي like tea مكررة تنتين لانهم جملتين منفصلتين جملتين، لكن انا هنا بدي اربطهم باستخدام جملة واحدة. التكرار ملوش لازمة، خلاص ادى المعنى. وانا ليش ربطتهم اصلا؟ على اساس اختصر، لا علي ولا اخوه likes tea full stop. اوكي، بهيك بنكون استخدمنا neither nor في هذه السنتنس. ملاحظة اخرى، look على الفيرب likes. ليش قلت أنا likes؟ لأنه عندي القاعدة بتقول الفعل بيتبع اللي هو الاسم الثاني. وين الاسم الثاني؟ أنا عندي شايفة أنا مرجع likes لهز brother. his brother مفرد، يبقى حط الفعل في حالة المفرد، إذا حياخد اس. والعكس، إذا في عنا brothers هنحط like من غير اس. هذه قاعدة. Now we move على the second example. Individual learning styles اللي هي طرق التعلم الفردية are not simple، لا هي بسيطة. also they are not fixed، ولا هي ثابت. هذا الإكزامبل مأخوذ من الكتاب المدرسي. طيب يلا ايش نعمل now؟ we are going to say or to mention، نحدد وين the first one، وين الحاجتين التنتين بنحكي عنهم. وصفنا ايش هنا؟ وصفنا individual learning styles، الميثودز تبعوت العملية التعليمية، لا هي simple ولا هي fixed. إذا حطينا عند simple number 1 وحطينا عند fixed number 2. طيب حددنا، حلو. بعد ما حددنا look at the sentence. السنتنس بيقول لي لا هي simple ولا هي fixed، يعني not. يبقى أي رابطة حتكون مناسبة؟ الجملة منفية لا هيك ولا هيك؟ neither nor. good. بنشطب not في الجملة الثانية، وكمان بنشطب ايش؟ also، زي في الجملة الأولى نشطب برضو ايش؟ also. طيب so the answer it، أو طريقة الربط or how to join، كيف بدنا نقول؟ اللي هي individual learning styles are neither simple nor fixed. لا هي بسيطة ولا هي fixed. ايش عملنا؟ when number one اجا بعد neither simple، والنمبر 2 اجا بعدها nor، مثلها زي الروابط السابقة. هذه ملاحظة أولى، neither simple nor fixed. الملاحظة الثانية، الجملة منفية not، شطبنا النط. إياك تقولي are not، ينفعش نقولي are not neither، ينفعش النط مع neither هي النفي، هي أصلا متضمن فيها معنى النفي، هي اصلا متضمن فيها معنى النفي. اذا بنشيل النط وخلاص، استعاضت بدلها او حطيت بدلها اللي هي neither. اذا حاشيل النط واقول are، الفعل حيكون هنا مثبت، واللي خلاه الجمله معناها منفيه هي neither nor. كويس، بلاش نقول كمان مره اللي هو not نشيلها. اوكي now we move على، او نعلق على حاجه تانية برضو اللي هي على الورد فاميلي اللي بعد neither وبعد nor. neither simple nor fixed. simple و fixed، simple adjective و fixed adjective. اوكي، هذا شرط من الشروط انه لازم يكون الشغلتين اللي بنحكي عنهم من نفس الفصيلة. اذا كانوا الاثنين لازم يكونوا verbs، اثنين يكونوا، اذا كان هذا noun لازم يكون الثاني noun، واذا كان هذا verb حيكون الثاني verb، والى اخره. برضو example number 1 neither علي nor his brother. علي noun و his brother noun. Okay, now we move على the third example. The driver wasn't injured. السائق لم يصاب in the accident، في الحادث. full stop. Also أيضا the passengers الركاب weren't injured in it. وكمان الركاب لم يصابوا in it. it refers على ايش؟ الأكسيدنت. ولم يصابوا ولا ينجرح، ما انجرحوش يعني في الحادثة. طيب نمبر 1 قلنا كيف طريقة الربط، نقوم بترجمة الجملتين ترجمناهم. نمبر 2 نحدد الشيئين أو الشخصين، وين هما؟ الدرايفر ما انصابش والباسنجرز كمان ما صابوش. إذا هنا بنحكي عن شخصين أو عن بني آدمين اثنين. نمبر 1 اللي هو the driver، حاطة لك أنا نمبر 1، ونمبر 2 the passengers الركاب نمبر 2. لا هدول ولا هدول ايش؟ الصوابوا. So ملاحظة برضو السنتنس ايش؟ wasn't للدرايفر، weren't للباسنجرز. يعني السنتنس ايش هنا؟ negative sentences or negative ideas، فكرتين or negative choices. هنا بكون الخيارين منفيين، لا هيك ولا هيك، لا انجرحوا، لا هذا انجرح ولا التانيين انجرح. So
the suitable or the correct connector اللي هتكون إيش neither nor. كيف حندخل neither nor في sentence واحدة؟ أيوة neither the driver nor the passengers were injured in the accident. لا الدرايفر ولا الباسنجرز were injured هي تكملة السنتنس انجرحوا في الأكسيدنت. neither إيش حطينا بعد neither؟ الخيار الأول اللي هو إيش the driver. وإيش حطينا بعد nor؟ الخيار الثاني هو the passengers. هذه واحدة. حاجة تانية look على كلمة driver noun. حلو لازم اللي بعد nor برضو يكون noun. the passengers الركاب. إيش الورد فاميلي تبعت passengers in English برضو إيش هنا noun. أوكي هذول الشرطين إيش لازم يتوافروا noun verb and so on. ومن شيل wasn't ومن شيل weren't. من شيل النفي wasn't weren't why؟ لأنه neither nor هو اللي أدى معنى النفي. منفعش أقول neither the driver nor passengers were not. خطأ خلاص were بنزل الفعل الرئيسي من غير not لأنه not اندمجت في وين في neither nor. ملاحظة أخيرة زي ما حكينا لا الفعل الذي يتبع الفاعل. وين الفاعل أنا عندي هان في neither the driver nor the passengers؟ الفاعل هم الدرايفر السائق والركاب. وين الفيرب were؟ إيش هذه were؟ هذه الفيرب بيلم الشغلتين تبعوني أنا أو الدرايفر والباسنجرز. مالها were؟ ليش ما قلتش was مثلا قلت were؟ لأنه the rule says الفعل بيتبع the second word الكلمة الثانية. إيش يعني الكلمة الثانية؟ يعني اللي بعد nor اللي بعد or في either or. اللي بعد or إذا كان مفرد الفعل حيكون مفرد. إذا كان اللي بعد or أو nor جمع الفعل حيكون جمع. the passengers عندي إيش the passengers جمع. so were ليش were مش was؟ لأنه the passengers إيش هنا عندي جمع. هذه اللي إيش قاعدة. أوكي بنكون من هيك we have finished من شرح اللي هو unit 1 period 4. So when do we use neither nor؟ بنعيد neither nor. We use neither nor to talk about two negative or impossible ideas or choices.